السلام عليكم الحباب، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ صحيحه بخير. اليوم غادي ندير معكم واحد السلطة ديال الكرافس. ندير واحد السلطة بهم بحال كنطيب في الخبيزه. ما غسلتهم ديتهم الكرافس ديالي، غير الرفات ديال الحامض مرقد. هنا درت طريقه ديال الملح، زويته بلديه، وغادي ندير الثومه الحباب، وغادي نردها نشعل عليها البوطه، نقص البوطه ولا نخليها حتى تبدا تغلى، نقص البوطه تغلي شوية ونقص البوطه. درت هنا القزبر والمعدنوس، نويره، شوية ديال الحار، الكمون، عصر الحامض ها هو، نقدر اللوحة هذيك خضرة واخا عصرت اللوحة خضرة، الثومه اللي مبخره ها هي الحباب، جوج ديال الرويصات زويته بلديه. تشعلوا البوطه باش يتشحر هذا الشيء. الزيتون غنخليه من بعد باش ما يتحلش في وسط المقله مع التحريك ومع داك الشيء. هذه هي السلطة ديال الكرافس اللي شاركت معكم، وبصحتكم وراحتكم. الى فيديو اخر ان شاء الله، وجربوا اخوتي راكم ما غاديش هاد la salade ديال الكرافس لحقاش رائعة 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 بزاف، وكتبغي الثومه زايد. وبصحتكم وراحتكم.